إذا كان طفلك بيشخر احضر هذا الفيديو للأخير. ضخامة اللوزتين الأنفيتين أو باللغة العامية نحن بنسميها لحميات الأنف أو السوائد الأنفية موجودة بنهاية الأنف مثل ما عم نشوف بالصورة وببداية البلعوم الأنفي. إذا ظهرت أحد هاي الأعراض الأربعة اللي راح أعددها فغالبا يكون عند طفلك ضخامة باللوزتين الأنفيتين. أولا الشخير، ثانيا متلازمة توقف تنفس أثناء النوم، ثالثا التنفس الفموي، دائما طفلك فاتح تمه بيتنفس عن طريق التم، رابعا تجمع السوائل خلف غشاء الطبل دون الاستجابة على العلاج الدوائي. إذا ظهر أحد هاي الأعراض أو الأعراض الأربعة مع بعض فلازم نساوي فحص عن طبيب أذن أنف حنجرة. عن طريق الفحص السريري فينا نشوف إذا في ضخامة أو لا. العلاج بسيط جدا يلي هو إزالة أو تصغير اللوزات الأنفية عن طريق الجراحة تحت التخدير العام. اكتبوا إذا أطفالكم ساووا العملية من قبل. دمتم بخير شباب.